الله يخليهم ان شاء الله. عندي اخوان عندي ثلاثة. الله يخليهم ان شاء الله. وثلاث اخوات. الله يخليهم ان شاء الله. اي احد الاخوان يعني اكيد هو شهيد. اي فقد فترة. بزمن الطاغية لو لا بعدها؟ لا، 2006. بالعهد الاحتلال. اي خطف هو من قبل ذاك الوقت كان سلاحهم بالمستقبل إذا يعني بقوا مثلا بالمستقبل. راح امثل لك واحد انخطف اخوه، راحوا 1500 واحد بسبب اخوه فقط مثلا، هاي اعتبرها ميليشيا وقحه. هاي شو وقت؟ هاي بال 2007 6 8 هيك. انتم ايضا متهمين بوقتها بها. ما هو قلت لك احنا متهمين ولا زلنا نحمل وزرها. انا شو حكيت قبل دقيقتين ثلاثة. مع انه مو نحن المتهمين، المتهمون هم من انشقوا عنا، من عصونا، من ذهبوا واتبعوا غيرنا. هاي المشكلة، بس من يصدقك؟ ما حد يصدقك. زين، من اتبعوا غيركم على مستوى القيادات، اتبع قيادات اكبر؟ ايه طبعا، هذا حق يقال.